اذا السلام عليكم غنستمروا. اللي ما شافش لي فيديو اللي فاتوا يمشي يشوفهم. نستمروا في لا فونكسيون نيبيريان، فونكسيون لوغاريتم نيبيريان بالنسبه لي باشوليي. كنا شفنا لي ليميت ودرنا كلكو زيكزومبل. نشوفوا هذه المره لا ديريفي ديال فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. اذا فونكسيون اف بطبيعه الا كانت عندي الان ديال او دو اكس، الان ديال شي حاجه دلاله اكس، الان ديال او دو اكس بغينا نديرو لا بريم الاشتقاق ديالها. اذا اسهل ما يكون. المهم بغض النظر على لونسومبل دو ديفينيسيون هذه شفنا لونسومبل دو ديفينيسيون، شفنا في الاول ديال اول فيديو شفنا لونسومبل دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون لوغاريتم وهضرنا عليها وصوبنا كلكو زيكزومبل. اوكي سي تري بيان. دابا حنا عندنا الغرض بلا ديريفي، لا ديريفاسيون ديال فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. اذا الان ديال او اكس، الان ديال شحال بدلاله اكس. اذا كناخذوا هذه الحاجه كنديروا لها الاشتقاق، هذه الحاجه او كنديروا لها الاشتقاق وكنقسموا عليها نيت، كنقسموا على او اكس. اذا اسهل ما يكون، ماشي شي حاجه كثيره. هي قاعده الاشتقاق ديال الان دو او اكس، الان ديال او اكس هي شنو؟ هي او بريم دو اكس. هي الحاجه اللي لاصقه في الالان، كنقولها بالدارجه الحركه. الحاجه اللي لاصقه في الالان شكون هي؟ هي او اكس. هي او اكس كنديروا لها بريم وكنقسموا على ديك الحاجه اللي لاصقه في الالان اللي هي او اكس. منها جات الان دو اكس، الان دو اكس بريم. شنو كنا شفنا؟ هي واحد على اكس. شنو كنديروا؟ نفس الحاجه اللي لاصقه في الالان هي اكس، كنديروا لها بريم وكنقسموا على ديك الحاجه. الاشتقاق ديال اكس هو شحال؟ هو واحد مقسوم على اكس. الان دو اكس الاشتقاق ديالو هو واحد على اكس. اوكي، اذا منين جات الاشتقاق ديال الان دو اكس هو واحد على اكس. اذا هذه قاعده. نهضروا على فونكسيون بريميتيف، الداله الاصليه. الا كانت عندك شي حاجه كتكتب على شكل او بريم دو اكس مقسوم على او اكس. عندك شي داله كتكتب بهذه الطريقه هذه. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ الا عندك شي حاجه، الا كانت عندي الان دو اكس، الان ديال او اكس البريم ديالها الاشتقاق ديالها هو او بريم دو اكس مقسوم على او اكس. اذا شنو هي الداله الاصليه ديال هذه؟ الداله الاصليه ديالها هي الان ديال او اكس. متفقين؟ حيت شنو هي الداله الاصليه؟ الداله الاصليه لا فونكسيون بريميتيف. شنو هي لا فونكسيون بريميتيف؟ هي الحاجه اللي نشتقها. شكون هي الداله اللي نشتقها ونطيح في هذيك؟ شنو هي الداله الاصليه ديال هذه؟ يعني شكون هي الداله اللي نشتقها ونطيح فيها؟ هي هذه اللي كنشتقها كنطيح فيها. اذا شنو هي الداله الاصليه ديال او بريم دو اكس مقسم على او اكس؟ هي الان ديال او اكس، ولكن او اكس كنديرها قيمه مطلقه. علاش كنديرها قيمه مطلقه؟ حيت انا عارف كون ديفينيسيون الالان خاص الحاجه اللي تكون لاصقه فيه كيفاش خاصها تكون دايره؟ خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. الحاجه اللي لاصقه في الالان خاصها تكون موجبه قطعا. هادشي علاش كندير قيمه مطلقه، باش في حاله الا كانت او اكس نيجاتيف تطلق مع القيمه المطلقه شنو تولي بوزيتيف في كيلكو بار. اذا نحفظها او بريم دو اكس مقسوم على او دو اكس. الداله الاصليه ديالها هي الان ديال او دو اكس زائد كونستونت، كونستونت تنتمي الى ار. يعني الا شقيتي دابا هادي الاشتقاق ديال الان او دو اكس، شنو قلنا لكم؟ هو الاشتقاق ديال الحاجه اللي لاصقه في الالان هي او دو اكس، هي او بريم دو اكس مقسوم على هذيك الحاجه النيت او دو اكس. والاشتقاق ديال كونستونت هو زيرو. يعني بلوس كونستونت كنديرو هذيك بلوس كونستونت، حيت الاشتقاق ديالها راه هو كيساوي زيرو الا شقيتيها. اذا لا شقيتي هذه واش غادي تعطيك هذه؟ وي غادي تعطيك. الاشتقاق ديال هذه راه هي هذه، والاشتقاق ديال كونستونت هو زيرو. صافي متفقين؟ اذا هذه كتسمى لا فونكسيون بريميتيف. نعقلوا عليها كتساعدنا في لي زانتيغرال، في الانتيغرال. بحال الا كانت عندي شي حاجه كتكتب على شكل او بريم دو اكس مقسوم على او اكس، الداله الاصليه ديالها راه هي هذه. صافي متفقين؟ اوكي. مثلا عندي 2x بلس 1 مقسوم على x أس 2 بلس x موان 3. اش كتلاحظ هنا؟ هاد الاف هادي، هاد الداله هادي، اش كتلاحظ؟ كتكتب على شكل ماذا؟ الا شقيتي المقام، حيت هنا او دو اكس والفوق او بريم دو اكس، يعني البسط هو الاشتقاق ديال المقام بالعربيه. البسط هو الاشتقاق ديال المقام. اشتق المقام هنا اكس أس 2 الا شقيتيها هي 2x زائد الاشتقاق ديال اكس هو 1، اذا 2x زائد 1. الاشتقاق ديال 3 هو 0،
اذا 2 اكس زائد 1 ناقص 0 هي 2 اكس بلس 1 هي 2 اكس بلس 1. يعني هنا واش الاشتقاق ديال المقام هو البسط؟ نعم نعم. اذا شنو هي الداله الاصليه؟ شنو هي كونت اف دو اكس؟ شكون هي الداله الاصليه؟ هي الان القيمه المطلقه ديال من؟ ديال يو اكس، ديال المقام، ديال هذيك المقام يو اكس اكس اس 2 زائد اكس ناقص 3 زائد كوا؟ زائد كونستانت. إذا كانت هذه اف اكس هذه هي كونت اف دو اكس الداله الاصليه ديالها. اوكي. اذا عقلوا معنا على لو كور الاشتقاق ديال الان هو هذا، وبالتالي الداله الاصليه ديال هذه راه هي هذه زائد كونستانت. ديما زائد الداله الاصليه ديما كدير زائد كونستانت. اوكي، حيت الاشتقاق ديال لا كونستانت زيرو. صافي متفقين؟ اذا فوالا سيتي لو كور. نشوفوا لي زيكزومبل اللي عندنا. اذا لو كور خذ لا نوت ديال لو كور. صافي لو كور راه تري امبورطون باش كتخدم التمارين. ما كنتيش فاهم لو كور ما تصاوبش التمارين. اذا فوالا نشوفوا ليكزومبل الاولاني. اذا اول اكزومبل اشتقاق calculer la fonction dérivée de la fonction f pour chaque cas. نشوفوا le premier exemple f de x égale x أس 2 ناقص ln de x. يلا f prime de x بغض النظر على مجموعة التعريف، حنا ماشي دابا كنديرو البارتي ديال مجموعة التعريف. صافي f prime de x égale يعني الاشتقاق ديال x أس 2 ناقص ln de x اللي كتساوي نشتق بارتي باغ بارتي. نشتق x أس 2 x أس 2 بريم ناقص الاشتقاق ديال ln de x. كل طرف نصاوبو بوحديتو. اذا ايكال اكس أس 2 بريم سي 2 اكس. الاشتقاق ديال اكس أس 2 كنزل الاس والاس كينقص بواحد، جوج نقسم على واحد هي واحد، اكس أس واحد هي اكس ناقص الاشتقاق ديال ان دو اكس سي 1 سور اكس. ما نحبسش حد هنا، نزيد نحبس حد هنا سي بيان. نزيد اكثر ندير توحيد المقام 2 اكس على واحد، 2 اكس فوا اكس سي 2 اكس او كاري ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد نقسم على اكس واحد سي اكس. Voilà, f' de x c'est ça. Deuxièmement, هاد المرة f de x égale f' de x هنا كتساوي هادي سي بيان. هنا هادي ممكن نمشي ندرس الإشارة ديالها باش نلقاو واش f إلي كرواسونت ولا ديكرواسونت. كيفاش كنلقاو الرتابة ديال الدالة f كيف ما درت لكم في لا فيديو ماشي اللي قبل من هادي اللي قبل منها كاع. كنا درنا واحد المثال كيفاش كنلقاو الرتابة ديال الدالة f. كنمشي كنحسب الدالة المشتقة وهاد الداله المشتقه كنمشي كندرس الاشاره ديالها لو سين ديالها. اوكي، حاولوا تشوفوا الدرس راني داير دي فيديو في كونسيرون لو شابيتر ديال لا ديريفابيليتي. لا ديريفابيليتي الناس اللي ما فاهماش لا ديريفابيليتي تمشي تشوف لا ديريفابيليتي. اوكي، الاشتقاق بالنسبه للناس ديال الاولى بكالوريا ترجع الناس واخا الناس البكالوريا ترجع الاولى بكالوريا ترجع الدرس ديال الاشتقاق. حيت الاشتقاق الا فهمتي الاشتقاق راه طبقوا على ليكسبونونسيال، طبقوا على لاغوريثم، طبقوا على نابورت كيل تيب دو فونكسيون. اذا هنا باش تلقى الرتابه ديال اف اكس خاصك تمشي تدرس الاشاره ديال اف بريم دو اكس واش الي بوزيتيف ولا واش الي نيجاتيف. الا كانت اف بريم بوزيتيف على واحد المجال الوغ اف الي كرواسونت. الا كانت اف بريم نيجاتيف على واحد المجال الوغ اف الي ديكرواسونت على ذاك المجال. هادشي شرحناه في داك الدرس ديال الاشتقاق. اللي بغى يرجع الدرس ديال الاشتقاق. نشوفوا ثاني شيء اكس ان دو اكس. الداله الثانيه اكس ان دو اكس هذه كتكتب على شكل جداء اكس مضروب في ان دو اكس كتكتب على شكل يو فوا في. يو فوا في كنطبقوا على القاعده ياك يو فوا في بريم سي يو بريم فوا في بلس يو فوا في بريم. هذه هي القاعده اللي عندنا x مضروبة في ان دو x. إذا f prime دو x إيكال x الاشتقاق ديال x فوا ان دو x بلس هاد المرة x فوا الاشتقاق ديال ان دو x. طبقت على هاديك القاعدة. الاشتقاق ديال x هو واحد فوا ان دو x زائد x فوا الاشتقاق ديال ان دو x اللي هو واحد على x. إذا واحد في ان دو اكس سي ان دو اكس زائد اكس واحد على اكس هي اكس على اكس و اكس على اكس هي واحد. فوالا الاشتقاق ديال اف بريم دو اكس الاشتقاق ديال اف دو اكس اللي هو اف بريم دو اكس اللي هي ان دو اكس زائد واحد. اوكي، ولا واحد زائد ان دو اكس الجمع التبادلي. اوكي، إذا هنا طبقنا على قاعدة طبقنا على هذيك القواعد اللي كنا كنشوفوا في الاشتقاق. هادشي علاش قلت لكم درس الاشتقاق
هذيك القواعد اللي فيه كيطبقوا على الدوال بصفه عامه. الا ما كنتيش فاهم درس الاشتقاق شوف الدرس ديال الاشتقاق. اذا نشوفوا ليكزومبل 2 ولا ليكزومبل 3. وصلنا ليكزومبل 3. اذا اف دو اكس ايغال ln de 3x plus x plus 2. إذا شنو هي اف بريم دو اكس هنا؟ حتى كتكتب على شكل ln ديال شي حاجة. شنو هو الاشتقاق ديال ln ديال شي حاجة؟ الاشتقاق ديال ديك الحاجة مقسم على ديك الحاجة. إذا غندير بحال الاشتقاق ديال 3x زائد x plus 2. هذه هي الحاجة اللي لاصقة في ln، الاشتقاق ديالها مقسوم على هذيك الحاجة x 3x على x زائد 2. هذه هي اف بريم دو اكس. الجميل في الالان ملي كتكون عندك الان ديال شي حاجه كتشتقها هذاك الالان ما كيبقاش. هو اف بريم دو اكس هو الاشتقاق ديال هذه الحاجه مقسوم على هذه الحاجه نيت هذه كامله كنعتبرها حاجه وحده انا صافي. الاشتقاق ديال الالان ديال شي حاجه بدلاله اكس هذه حاجه بدلاله اكس هذه كيلكو شوز اون فونكسيون دو اكس دلتا. هو الاشتقاق ديال هذيك دلتا مقسوم على دلتا كتبقاش الالان في الاشتقاق. نمشي نخدم هذه بوحديتها عاد نجي نغومبلاسي نرتب الخدمه ديالي. نمشي نخدم هذه فيها البريم. اذا 3 اكس زائد اكس على 2 نديرو لها بريم. هذه كتكتب على شكل او على في او على في. ندير شويه او على في بريم هي او بريم في ناقص او مضروبه في في بريم مقسوم على في أس 2 قاعده. اذا الاشتقاق ديال 3 اكس مضروبة في x زائد 2 ناقص 3x مضروبة في x زائد 2 بريم مقسوم على x زائد 2 أس 2. إذا اللي كتساوي الشقة ديال 3x الشقة ديال 3x هو 3 الشقة ديال 3x هو 3 مضروبة في x زائد 2 ناقص 3x مضروبة في x زائد 2 بريم اللي هي الشغل ديال اكس هو واحد الشغل ديال جوج هو زيرو. اذا واحد زائد زيرو سي واحد مقسوم على اكس زائد جوج أس 2. اذا نشر هنا 3 في اكس هي 3 اكس 3 في جوج هي 6 ناقص 3 اكس في واحد هي ناقص 3 اكس مقسوم على اكس زائد جوج الكل أس 2. اذا 3 اكس مع ناقص 3 اكس مشات قلنا 6 مقسوم على اكس زائد جوج الكل أس 2. متفقين؟ إذا هو الاشتقاق ديال هادي هو هذا. نجيو نغومبلاسيو اف بريم دو اكس ايكال. يلا نغومبلاسي هادي خدمتها بريم هي خدمتها هي شحال؟ هي 6 مقسوم على اكس زائد جوج أس 2 مقسوم على هذاك المقام 3 اكس مقسوم على اكس زائد جوج. نضرب في المقلوب إذا هي 6 مقسوم على x زائد 2 أس 2 مضروبة في x زائد 2 مقسومة على 3x. نختزل x زائد 2 من الفوق و x زائد 2 من التحت. وحدة من الفوق وحدة من الفوق. بحال عندي هنا x زائد 2 أس 1 وهنا عندي أس 2. إذا تمشي وحدة فيهم تبقى لنا 6 الفوق وهنا بقى لنا x زائد 2 وحدة مضروبة في 3x. إذا 3x مضروبة في x زائد 2 جمع تبادل ضرب تبادلي. إذا هذه اف بريم دو اكس. اوكي اذا فوالا بالنسبه لاف بريم دو اكس بالنسبه للداله اف دو اكس اف بريم دو اكس ديالها هي 6 مقسوم على 3 اكس في اكس زائد 2. اوكي اذا هذه ساهل تمشي تدرس الاشاره ديالها واش بوزيتيف واش نيجاتيف باش تعرف اف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. اوكي شنو ندرسوا الاشاره ديال هذيك البسط على مقام البسط كي داير البسط هنا 6 بوزيتيف. اذا البسط انا ممكن نختزل 6 مع 3 6 مع 3 نزيد نستمر 6 مقسم على 3 هي 2 بقى 2 الفوق 2 مقسم على اكس عامل اكس زائد 2 الرزقه دايره بحال هكا. اذا الوسط موجب حيت 2 موجب واكس مضروبه في اكس زائد 2. نمشيو ندرسو الاشاره ديال المقام نقولوا لو سين دو اف بريم دو اكس dépend du signe du dénominateur dépend du signe de x fois x زائد 2. نمشيو نديرو لو سين ديال هذا حنا عرفنا الاشاره ديال اف بريم دو اكس. نمشي ندرس الاشاره ديال اكس بوحدها اكس هنا كي غادي تكون
على حساب باش نشوفوا اكس هنا كيفاش دايره ونشوفوا اكس زائد جوج تاهي لو سين ديالها بوحدها في اون لين ونستنتجوا في الثروازيام لين نستنتجوا اكس فوا اكس بلس 2. المهم درس الاشاره ديالاتي نشوفوا دي زيكزامبل من بعد كيفاش ندرسوا الاشارات وهادي وهادي. اوكي ça marche. Pour la prochaine vidéo غادي نشوفوا l'exemple 4, l'exemple 5, l'exemple 6. Il y a bonne chance.